في قصيدة بدي أقولها أنا، الفلاح ومحراته، وهي بتشمل القطع اللي كان يستعملها الفلاح. بقول أنا الفلاح ومحراته، الشرعة فاقت للتذكير بدري مع العصافير وقالت بدأ تعاون. يلا يا حضرة النير، ما بتعرف إنه الفلاح متعود على التبكير؟ سن السكة والعبوة أجحرات الحواكير، وعز الأرض بالكامل حتى وصل الدواقير، وحضر بلعات ومسطات زغت مع ناطح كبير، حضر كدانات جداد وبطنها بخلق حرير، حضر خرجه ومبذرته، وحضر طبخ الشخاتير. ما أنشطها الفلاح، بينام وبصحى بكير، دوما بنصح أولاده شوفوا الصحة كيف بتصير. إحنا أساس الإنتاج، كوارة وفرن ودحابير، ريحتهم بتشد الحيل ومنظرهم بده تصوير، بالمنسف المليانة مبدية بقصر شعير، ومنقشة ومرقومة بمخلة بلا تطوير. الزلمة زرع وحصاد، المرة عليها تغمير، الأرض تبر وعزوة، حكالي جد الضرير، لا تتركها بتتركك، ازرعها زي وعفير. الرجل جنة وفرحان، المرة عليها التعمير، محلى مياتك يا بير، بلزمهن حرص وتدبير، ننشل منك ونطرقع بدلو العجل والجنزير، ونوقع بالركادة خطفنا بحبل مرير. هنيئ لك يا الفلاح، سيد نفسك يا أمير، كل شي صحي ورخيص بلا هموم الفواتير. شو بدك أحسن من هيك؟ همك طاير والتفكير، تفطر على اللزاقيات تتعشى على المكامير، تفطر على اللزاقيات تشعل المكان تتعشى على المكامير. يبات الليل يبات سهران